السلام خوتي العزاز، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم خوتي كتواجدوا في العوامه في التجزئة ديال الشروق، تجزئه مسلمة نبني، الناس كيبنوا، الناس ساكنة. كاينه واحد الطريق الارض فيها 132 متر، جوج الواجهات، عنده parking السيارة قدامه، المنطقة الخضراء غتكون هنا قدامه، عملوا شي مدرسه دعوه كيقولوا الاطفال هنايا. تجزئه مسلمة نبني اخوتي، الناس كيبنيو. طريف الارض هو هذا اخوتي كما كتشوفوا معايا، هو هذا اللي عنده جوج الواجهات، عنده parking السيارة جا حداه en face مع باب، وعنده الشارع ديال 12 من هنايا. طريف الارض هو هذا فين هو، وهذه غتبقى خاوية حدا هنايا، يعني الواجهة غتبقى خاوية هنايا، الشمس كتغرب فيك النهار كامل، غتغرب فيك الشمس هنايا. طريف الارض هو هذا وفين هو، الحال ديالو مليين وجا وطلع عايدة ديك الصريط الضو مشى عايدة 132 متر على الشارع في 12. parking السيارة قدامه، parking السيارة هو هذا. هذه المنطقة الخضراء غتبقى خاوية هنايا، والطريف غزال اخوتي هنايا ومشمش، والثمن ديالو مناسب اخوتي. مولاه كيطلب غير فلوسو، مولاه كيطلب غير فلوسو، الشركة راه كتزير عليه، كيطلب غير فلوسو. والتجزئه راه مسلمة نبني كما كتشوفوا معايا، تجزئه مسلمة نبني، الديار هنايا الناس ساكنين. طريف الارض هو هذا اخوتي، هو فين هو 132 متر، جوج الواجهات، الثمن ديالو 6000 درهم، اخر ثمن بدون نقاش. والسلام عليكم.